ملي كنقول لكم زياش راه اسطورة حيه في كره القدم، كيجيو بزاف كينتقدوني، والغريب في الامر انهم مغاربة وما كيعرفوش شكون هو حكيم زياش، واللي هو افضل جناح ايمن في العالم حاليا. وماشي بالشهادة ديالك انت ابو راس اللي كينتقدني، فهذه الشهادة ديال نجم ريال مدريد البرازيلي روبرتو كارلوس. وما ادراك ما روبرتو كارلوس، اللي ما كيعرفش روبرتو كارلوس كذلك يمشي يبحث عليه في جوجل ويعرفه. باختصار، روبرتو كارلوس من افضل اللاعبين اللي دازوا في ريال مدريد، افضل منفذ للضربات الحرة في التاريخ، اللي قاد البرازيل في الحصول على كاس العالم 2002، وها هو حاليا كيعلن على لائحة افضل اللاعبين بالنسبة له في هذا العصر واللي مازالين كيلعبوا. Livakovic. Central Otamendi, Alex Sandro, Tchouameni, Luka Modric, Ziyech, delantero Mbappé. باختصار، الاساطير كتعرف بعضها. ودابا كون جا شي لاعب مغربي قال هاد الهضرة غتقولوا يا حيت ولد بلادو، ولكن ملي كتجي من لاعب اسطورة وما عاشرش حكيم زياش لا من قريب ولا من بعيد، ما صاحبو ما حتى حاجه، ولكن كيهضر كرويا. فحتى انا ملي قلت حكيم زياش اسطورة قلتها بكل حيادية، بعيدا على اني مغربي. نقولها ونكررها ان حكيم زياش من افضل اللاعبين في العالم، والسبب اللي خلاه يتهمش في تشيلسي هو عدم اخضاعه للاوامر. بالعربية التعرابت ما كيرضاش اللي غوت عليه وحتى المدرب ديالو. اما من الناحية الكروية فهو اسطوره.